عم دور لك على مكان نسكنه لحالنا، تكون في حرب ما احكم في حدا ولا انحكم في من حدا. حرفي من العصب والنسب والابن والاب. واحد ماسك البلد كلياتها من رقبتها، ما في قصه عنده ما لها حل. عجز يحل قصه صغيره عندي؟ بيقدروا يغلطوا وما حدا بيقدر يحاسبهم على اخطائهم، لانه اصلا ما بيتذكروا شو عملوا، ولا عندهم مشاعر تجاه اللي عملوه، لا احساس بالذنب ولا حزن ولا فرح. انسان بطبعه شغله بتوحش، وقد ما الواسي بحب القتل والدم اخترع القوانين. ولك القانون نحن اللي حطيناه، ولك يا بني ادم هذا نعمل مشاننا نحن. واللي بيغير القانون منظومه واختراق للمنظومه. حياتك مو ملكك ولا ملكي، هي امانه وانت لازم تحافظي عليها. انت لا سوريه ولا مغربيه ولا فلسطينيه، ما بدي حدا يتحكم فيني ويقلعني من بيتي، او حدا يتحكم فيني ورجعني على نفس البيت. انت واحد خاين. الوطن ممارسه يا استاذ، بتخلق فيه، بتعيش، بتمارسه مثل الحب، مثل الجنس. انت طرف، وهيدا اللي اسمه وطن، طرف عم تعيش معه فيه. انت وقت كنت قدامنا عم تتوجع على روعه، ما احترمنا وجعك وسخفناه، لانه ما كنا بنعرف شو يعني حب. كنت فرشه لما راقوا هني صاحبي، ممسح يمسحوا فيكي وسخوا. انا عم غار، انا لا عم نام ولا عم باكل، حبك عم يدمرني دافد، انا عم بتدمر. انتوا رح تحصلوا على بدايه جديده، مقابل انكم تجيبوا لي حدا مستغني عن ذاكرته واقدر استخدمها. وين خبيتي للبيبي؟ انا هذا الحمل ما بصدق انه من ابني. ماتوا؟ انا روحاني ومؤمن، ما بعتقد في واحد في ذره ذكر الا يكون روحاني ومؤمن. معين كان هربان من شيء يا ناس. معين هو اللي تركنا، وقال فخاري كسر بعضه، نحن عم ننهار يا نبال. أنا ابن السينما، ممكن يكون فاجر، ممكن يكون حساس، أنا مجموعة تناقضات. لك ما في بروفات، ما في بروفات وإعادة، الحياة مرة واحدة بس منعيشها، وإذا عدناها رح نعيد نفس الأخطاء. ما بقى بدي أكون مثل البشر. مايا بتقدر تساعدنا نستحضر هاي الطلقة. أنا عم بيع وعد، وعد بحياة أفضل. إحنا وفقنا لأنك وعدتينا. بانتحار جماعي، برحيل، بعبور لوين؟ جوزتك لرب الأرض. ما بقى تفهم يا حمار انه كل حلاوة الدنيا والتياب والسينيهات ما بقى تغطي ريحة عفنك اللي وصلت للسما. بتعرفي قديش صعب تكوني انتي فكرتي على الامهات؟ انتي مثلي الاعلى؟ بدك تعتبر هذا العالم مثل القلعة المحاصرة. معين الخال ما بقى يهتم يرجع على الارض، هو صار بشرط تاني. الارض هي مكان مثالي للاحلام، البشر بهيك مكان بيقدروا يحولوا اي شيء بيصير معهم لمغامرة.